الحاضر غرس الماضي، والمستقبل جني الحاضر، والتاريخ سجل الزمن لحياة الشعوب والأشخاص والأمم. التاريخ بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معانا في حلقة جديدة من رحال، البرنامج اللي هيتكلم على كل حاجة بتخص الحضارة والتاريخ. احنا مكملين في سلسلة الحضارة الإسلامية، وزي ما اتفقنا ان احنا هنتكلم من أول مولد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى نهاية الخلافة العثمانية. احنا النهاردة في يوم 27 رمضان من العام الثاني للهجرة. انتصر المسلمين على الكفار في بدر، وانتشر الخبر في كل مكان. طبعا قريش أول ما وصلهم الخبر وصل ليهم بشكل مفزع جدا. واحد منهم وصل وطبعا كلهم هربوا، فسألوه ماذا وراء؟ قال الهزيمة. قال قتل فلان وفلان وفلان. فقالوا يعني ده راجل بيخرف. فسألوا عن صفوان بن أمية، قال لهم جالس هناك وقد رأيت أباه وأخوه حينما قتلوا. فطبعا قريش حزنت جدا، لكن منعت النحيب على قتلها. سخط وغضب على اللي حصل في غزوة بدر. المدينة الخبر وصل لهم على يد زيد بن حارثة. الرسول صلى الله عليه وسلم أمر إن هو يركب القصواء، الناقة بتاعت الرسول، ويروح بيها للمدينة. في المدينة كان اليهود والمشركين هناك اللي هم لسه ما دخلوش الإسلام، اللي هم بعد كده هيكونوا المنافقين، هيسلموا أو هيدخلوا الإسلام بعد غزوة بدر. هيطلعوا إشاعة إن المسلمين انهزموا هزيمة نكراء، وبالتالي أول ما شافوا من بعيد ناقة الرسول صلى الله عليه وسلم وعليها زيد، واحد طبعا من المشركين قال إيه؟ انظروا والله قد قتل محمد وهذا زيد على ناقته هربان. لكن أول ما زيد ابن حارثة رضي الله عنه وصل قال إيه؟ نصر الله نبيه وقتل صناديد قريش قتلوا جميعا. هنا المسلمين طبعا انتشر بينهم الفرح والتكبير والتهليل، وأكبر الرسول معزز منصور، وبدأ الصحابة تيجي تهنيه على النصر. المهم أسيد بن حضير رضي الله عنه قال للرسول إيه؟ والله قد ظننت إنها قافلة، ولو علمت أن الله يجمع بينك وبين عدوك ما تخلفت عنك. فقال له النبي صدقت. بالنسبة للمشركين اللي في المدينة بقى بقيادة طبعا عبد الله بن أبي سلول، دول أعلنوا إسلامهم فورا بعد خبر النصر. لكن في منهم ناس أعلنوا إسلامهم يعني بجد، يعني عن اقتناع، مش نفاق. لكن ابن سلول أعلن إسلامه نفاقا. وفي الوقت ده ظهر المنافقين زي ما قلنا قبل كده. قبل غزوة بدر ما كانش لسه فيه منافقين في المدينة. بالنسبة لقبائل اليهود العكس حصل تماما. أعلنوا العداء للرسول، خصوصا بنو قينقاع. دول بدأوا يشيعوا الشغف في المدينة بعد انتصار المسلمين. طيب ليه؟ هم كانوا فاكرين ان الامر هينتهي بمجرد ما يصير حرب بين المسلمين وبين قريش، عشان كده في البداية ما عملوش اي مشاكل خالص. هم طبعا اليهود مش بيحبوا يعملوا مشاكل مباشرة، يعني ده طبعهم ان هم بيخلوا غيرهم يفتعل المشاكل، لكن هم بيكونوا من بعيد، بيدبروا من بعيد. لكن بعد النصر اتأكدوا ان الرسول ثبت وضعه اكتر في المدينة، عشان كده بدأوا يعملوا الشغب. وكان أول من أثار الشغب ونقض عهد المدينة بنو قينقاع. طيب اشمعنى هم بالذات؟ عشان هم أقرب اليهود للمدينة، يعني فعليا ساكنين داخل المدينة. بنو قريظة وبنو النظير كانوا ساكنين أبعد شوية، زائد بنو قينقاع كان السوق بتاعهم في قلب المدينة. وقلنا قبل كده في حلقة فاتت إن الرسول أول ما دخل المدينة راح مؤسس سوق للمسلمين بعيد عن السوق بتاع اليهود. طبعا هم كانوا متأثرين، الاقتصاد بتاعهم متأثر جدا بالوضع ده. عشان كده هم أول من بدأوا يعملوا الشغب والمشاكل، لحد ما وصل الخبر للرسول إن اليهود بتوع بنو قينقاع عملوا مشكلة مع واحد من المسلمين، وبقت مشكلة كبيرة جدا. فالنبي أمر الصحابة يجمعوا اليهود في سوق بنو قينقاع. المهم طبعا الرسول راح قابلهم، كان في شهر شوال. فأول ما الرسول قابلهم راح حذرهم طبعا وقال لهم يا معشر يهود أسلموا قبل ما يصيبكم مثل ما أصاب قريش. فهم على طول ردوا عليه وقالوا له يا محمد لا يغرنك من نفسك، إنك قاتلت نفرا من قريش كانوا أغمارا لا يعرفون القتال. إنك لو قاتلتنا لعرفت إننا نحن الناس، وإنك لم تلقي مثلنا أبدا.
فراح الرسول سكت. طيب ليه؟ عشان هو عاوز يحافظ على السلم داخل المدينة على الأقل في الوقت الحالي. لكن فعليا اللي حصل بعد كده إن بنو قينقاع وصل الوضع عندهم إنهم بدأوا يقتلوا فعلا المسلمين، يعني زادوا زيادة، يعني بدأوا يعتدوا على المسلمين في المدينة وعلى أعراض المسلمين. القصة دي طبعا مشهورة جدا وحكاها عدد من الرواة. القصة بتقول إن واحدة ست من الأنصار مسلمة راحت لسوق بنو قينقاع علشان هم كانوا بيتاجروا في الذهب، فراحت تشتري ذهب، فراحت لسايغ هناك وقعدت عنده لحد ما تشتري منه أو يخلص لها الحاجة اللي هي عايزاها. فكان عنده في المكان بتاعه دوت نفر من اليهود وبدأوا يضايقوا في الست دي، وراح قالوا لها ايه يعني اكشفي عن وجهك. طبعا هي رفضت، فواحد منهم ربط طرف الثوب بتاعها في الخمار بتاعها من غير ما هي ما تاخد بالها، ولما جات قايمة فوشها انكشف وقعدوا يضحكوا عليها. راحت الست قعدت تصرخ وتقول يا مسلمين النجدة وحاجات زي كده. فسمع راجل من المسلمين كان ماشي بره المحل دوت، ولما دخل شاف المشهد دوت راح على طول مطلع الخنجر بتاعه وراح ضارب السايغ اليهودي، قتله في الفور. طبعا كان مين اللي واقفين اصحابه اليهود التانيين، فراح اجتمعوا على المسلم دوت وراحوا قتلينه. هنا بدأت المشكلة تكبر أكتر، ووصل الخبر للرسول صلى الله عليه وسلم إن اليهود اعتدوا على عرض امرأة مسلمة وقتلوا الراجل دافع عنها. هنا بقى الأمر كان لازم قتال، فأمر النبي الصحابة بالتجهيز، فتجهزوا. راح النبي لبنو قينقاع بجيش وحاصرهم حصار شديد في منتصف شهر شوال، وكان الحصار جامد جدا والرسول كان غضبان جدا من اليهود. هنا اليهود عرف ان الموضوع هزار، يعني خلاص المسلمين هيموتوهم، فطبعا قالوا خلاص احنا نستسلم. فاستسلموا، فالرسول امر ان هم يربطوا المقاتلين بتوع اليهود بالحبال. هنا بقى يطلع مين؟ رأس المنافقين الكبير عبد الله ابن ابي سلول، كان لسه داخل الاسلام جديد. راح قال ايه للرسول؟ يا محمد احسن في موالي، دول حلفائي. وراح مسك الرسول من القميص بتاعه، فالرسول دار وجهه عنه، راح هو شدد الرسول من قميصه اكتر، فالرسول قال له ويحك ارسلني. قال بعد كده يعني ايه الراجل لسه داخل الاسلام جديد وايه ولسه برضه مش فاهم الموضوع، فانا برضه هحسن للموالي بتاعته. فراح قال له خلاص انا هحسن ليهم بس يتركونا. يعني ايه؟ يعني يسيبوا المدينة. طبعا كان هو ده الشرط الاساسي بتاع الرسول ان هم يخلوا المدينة، وفعلا بدأوا يهاجروا من المدينة وراحوا في طريق أزرعات اللي هي النهاردة اسمها حاليا درعا في سوريا، ومعظمهم هلك في الطريق وانتهى وجودهم في المنطقة، وبالتالي خرج تلت اليهود من المدينة بعد طبعا ما نقضوا العهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. وكده خلصت غزوة بني قينقاع، ويبدأ التحضير فعليا للحدث الكبير اللي هو هيكون اسمه غزوة أحد. بكده تخلص حلقتنا النهاردة، واشوفكم بإذن الله تعالى في حلقة جديدة من رحال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.